يقول أبرر غياب الجميع بوجودك، ما باقي إلا مرهم، ما أسلم ماني بقايل لا تعدى حدودك، كل شيء خارج عن حدودك مظلم. يكفيني من الهم ما جاني ولا أبغى زيادة، وأصبحت لأسأل طبيب ولأسأل مجرب، كني غريب ما هو ناوي يرجع بلاده من يوم مات اللي علشان مرضاته تغرب. الله الله لله در الحب وشلون ساهم في غض طرفي عنك رغم الخطأ منك، ولاني بلا واهم ولا انت بواهم، ان الهوى الذه اللي يجننك شي يقول ان ولو ما انت فاهم ما لي ما لك غنى عني وما لي غنى عنك. تخيليني لا جلستي مع الناس وبتدركين اني انا غير عنهم، اناظرك باحساس وابوح باحساس، والتضحية لا جيت ما جات منهم، اسيدك واحطهم بين الاقواس، وان غادروها غادرين بوطنهم. الشعوب اللي ما تاخذ من الدنيا عظة، علموها ان ما حيا في وطننا المتهم، تنتظر لين الحكومة ولاها تفرضه، ما خلقها الله، تود الوطن وتودهم، ومشكلة شعب السعودية الله يحفظها، الملك أب لهم والولي أخ لهم. ودك تظل عيني لك ظلال، ودك تروح روح ولا تعود، المحبة كذا يا ابن الحلال، الجفا نقص يوم الوصل زود. يبقى الكلام الأول اللي يثمن في كتاب ربي جملته واختصاره، ما فرخ اطمئنان واللي يطمن، من وحد الله ما يخلد بناره. يا زين ما ادري ويش مشغلك عني، ولا ادري وش اللي فيك يوم انشغل فيك، لو المطالب تندرك بتمني، ما فكروا بالملك غير المماليك. خذني على قد عقلي والله ان العقول لو انها راجحة ما تضيع فول لقى، ما تسمع ما تدري ان الاطباء والمشايخ تقول مجنون مرتاح ولا عاقل في شقة. انا معك ما ادري وش اللي حصل بي، وكل ما فقدتك افقد المعنوية، يا قوة حبي لك ويا ضعف قلبي، أحيانا أحس إنه بيقضى علي. جرحك هو أكثر جرح يكبر ويهتك، واللي هذا أوله وشلون آخره، ما كنت أبي أكرهك لكن كرهتك، وانت أحمد الله يوم وقفت على الكره. يا ليت تنفعني يا ليت، ولعل وفدي بروحي روح تموت فيها، اختار بين اقضي حوايجك ولا ابسط لك كفوفي وتمشي عليها. يا سهلا يا سهلا. يا الصاحب اللي يخلف الوقت نيتك، انا ما زلت ابيض مواقف ونية، تراك في قل اتصالك وجيتك، تبخل على نفسك ما تبخل علي. ام
انت عارفني. يقول من اول ان عندي سبب يوم اسافر، واليوم عندي للسفر عدة اسباب. قبل يحصل بيني وبيني تنافر، واخسر رجل واخسر وطن واخسر احباب. وسلامتك ابو عمر، ومرحبا.